مرحبا بكم الناس الكل، معكم احمد من Electronic Tunisian Legend. اليوم باش نحكيو على اشهر 5 comedy films من بداية 2016 للمدة هذه. Top 5. مع اول فيلم développé par Warner Bros Pictures اللي هو Suicide Squad، ونشوفوا اماندا والر تلم team تاع criminals ومجرمين وتحطهم في مهمات وميسيونات، وكل membre عنده tâche نتاعو، واللي يحاول يتمرد ولا يخالف القوانين بنزل على ال commande تكتيفي ال bombe اللي مزروعة في بدنه ويتفرقع. Top 4. Ice Age Collision Course. بعد l'event تاع Continental Drift كانت يواصلوا رحلتهم الشهيرة خارج الأرض، وين بالصدفة يعرضوا des extraterrestres ينجموا يهلكوا الكرة الأرضية ويخوضوا مغامرات معبية بالضحك في other planets في سبيل ينقذوا الأرض. Top 3. Deadpool، فيلم تاع super-héros réalisé par Tim Miller، ال caractère principal inspiré من bande dessinée نتاع مارفل. القصة تبدا مع وي اللي في ال période نتاع عرسو يمرض بال cancer، يحاول باش ياخد ويد، جربوا عليه برشا حاجات حتى لين شوهوه ولوحوه، وكي بدا ويد يبرا قرر انه ياخذ revenge ويلاحق العباد اللي حطموا له مستقبله بعد ما خذا قوة خارقة من التجربة الفاشلة. Top 2. Ghostbusters. ايرين جيلبرت وابي ييتس زوز كتاب الفو كتاب يفسر انه الاشباح موجودين في عالمنا. بعد some years ايرين تتحصل على poste prestigieux في جامعة اللي مكنتها باش تتعرف على ابي وعمتها باش ينتقموا من الاشباح اللي هاجموا في مانهاتن في امريكا. الفيلم هذا نال نجاح كبير ونجا الثاني في امريكا. Top 1. The Nice Guys. في لوس أنجلوس عام 1977 هولاند مارش محقق سكرجي كلفوه في تحقيق متاع موت l'actrice ميستي مونتينز. في وسط التحقيق يتعرف مارش على إيميلي اللي كانت تخدم مع l'actrice اللي كلفت هيلي باش يحميها منه، وبدوره هيلي عرف معلومات على القضية متاع ميستي ويرجع للمحقق ويوليو يخدموا بعضهم. الفيلم لقى succès كبير وقالوا اللي هو من أحسن السيناريوهات اللي تكتبت في المدة الأخرى. هذا كان فيديونا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. متنسوش تعملوا like subscribe لل channel، نتلاقاو في the next video.